الما يحصل عن نصيبي يسمي ابنه على الحبيب. باوعت له كل شي فز بداخلي. اذا قبلتي فقولي وكلتك. شيخنا باطل زواج من الغريب، انا مغصوب على واحد مو حلال. التخلف من شخص غير الحبيب لا تحبه او لا تحب طار الجهال. انا احب انسان تارس روحي شوق وروحي تركض له قبل كلمة تعال. اللي يحب اللي يخطب بنية حلال يقلها كون. نصيحة اخذوها من عندي، بنت الحلال قولي هم عندك عشق وسط القلب، خاف اهلك غاصبينك على الزواج. الوردة والله تموت من تنشم غصب. التحب انسان وتصير الغريب الله ما يرضى محمد تنخطب.